السلام عليكم حباباتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا اوكل بخير وعلى خير، وان شاء الله الفيديو هذا تاعي يلقاكم على خير. اليوم جبت لكم وصفه la tarte au citron بالليمون، عصير الليمون، منعشه وهايله، تصلح مع قهوة مع jus. جربوها وما تندموش. مقاديرها سهلة وتوجد في رمشه من العين. بصحتكم ولهنا. كيما راكم تشوفوا في الصورة، المنظر تاعها يشهي، وكما يقولوا المضمون تاعها ثاني يشهي. Bon، هنا نبداو بالمقادير. عندنا كاس قارص موش معمر مليح، نضيفوا له الماء كيما راكم تشاهدوا باش ما تجيناش هذيك الليمون قاصحة بزاف. الماء ينقص شوية من قصاحه تاع الليمون، تاع القروصيه هذيك. نديرو هنا زوج صفار بيض. هنا وطاح لي الابيض مع الاصفر، طاحوا لي كيف كيف. ديروا زوج صفار بيض، نفصلوا البياض على الاصفر كيما راكم تشاهدوا. نديروا السكر، نديروا 5 مغارف ولا 6، كل واحد يحب ينقص ولا يزيد، كل واحد والذوق تاعو. انا درت 5 مغارف. نديرو 2 مغارف معمرين تاع نشا ولا تاع الذرة باش يعرفوها المناطق الاخرى واش هي يعني نشا. نخلطو بارد في بارد، ومن بعد نحطوهم على نار متوسطه. مع الاول نديروها نار قليله وحنا نخلطو بشوي بشوي حتى تثقال. هي فرينة الذرة هي اللي رايحة تثقلها. هنا هاي ثقالت كما راكم تشوفوا. هي تهز الغليه الاولى برك طفيو عليها. نزدنا لها مغرف تاع زبدة كبيرة ولا مارغرين واش عندكم. هنا نجيو نخدمو la meringue. درنا هذوك زوج بياض تاع البيض اللي صفيناهم، اللي فصلناهم على الصفار، زدنا لها رشه تاع ملح ونطلعوهم وحدهم هكذا بال batteur مع الاول حتى تولي رغوه. نبداو نضيفو قيس كاس تاع 100 ولا 120 ملي غرام تاع سكر بشوية بشوية حتى تطلع la meringue كيما راكم تشوفوا. ها تعود كي le bec. هنا هذيك الكريمة تاع الليمون بعد ما حطيتها في الفريجيدير راك تشوفوا شدت روحها مليح. هنا نحاولوا نهبطوها. هنا la pâte déjà كنت عطيتها لكم، يعني تقدروا تدخلوا الفيديو تاعي السابق درته لكم كيكة au chocolat، نفس المقادير. La pâte على هذيك ما حبيتش نعاودها لكم، تسمى بينتها لكم طول واجدة. تقدروا تروحوا تشوفوا فيديو تاع كيكة au chocolat وتهزوا من ثم مقادير تاع العجينة. هنا بعد ما درت هذيك la meringue حطيتها كامل على وجه العجينة، وليت حطيتها في ال four شغل حركتها مشوية برك باش كيما نقولوا المنظر يشهي هك. اللي عنده هذيك ال chalumeau اللي يحرق بها والله يدير بها. هنا شهيتكم في الجنة، جربوها والله تجي la pâte تاعها هايلة. La pâte تاعها هايلة، قلت لك تقدروا تروحوا المقادير تاعها، تروحوا الفيديو تاعي كيكة au chocolat ثم تهزوا نفس المقادير. نحاولوا دائما نجيبوا لكم وصفات سهلة هكذا تاع عشوه نشربوا بها القهوة، نقلشوا نفوسنا شوية، ندلعوا رواحنا شوية. ولنفسك كما يقولوا ولبدنك عليك حق. لازم نزهوا رواحنا، لازم نتقلشوا. هذا موضوعين تاوعي دائما مشاركيني هم يكومونتيو معايا. ما تنساونيش اللي وصل للفيديو معايا حتى لهنا، ما تنساونيش ب j'aime وبارطاجيو لحباباتكم باه يوصل لكم كل جديد مني. وكما نقولوا الناس الكل تستفاد، كما نقولوا نفيدو ونستفيدو على الجهتين، وبصحتكم وبراحتكم.